تنطلق العبرة في صدري فتشق طريق الأحزان، لا عبرة قلبي تقتلني بل زمن يقتل وجداني. أختنق كثيرا في صمت، آهات تملأ أركاني، يمتد صداها في قلبي فيعود الصمت ليلقاني. لا اهدى يا وائل وحياتي، وبلاش الحزن ده علشاني، دي حياتك لسه في أولها. أمال لو كنت انت مكاني هجرتني المزة وسابتني وقالت لي يا روح قلبي انساني، وبقيت زي الشجرة الواقفة مكسورة جذوري وأغصاني، ولا حوق فيها الكنتاكي ولا حتى فاكرة البرياني. اه والله. يا عيني يا ابو، قطعت فؤادي يا ابو ايمن، وكلامك حقا ابكاني، فالمزة حقيقي بتستهبل، تركتك وحيدا بتعاني، من بعد ما فضيت لك جيبك الاول ويليه الثاني، ولا كم زبطت انا مززا ووقعت ببئر نسواني، وصرفت عليهن كثيرا خروجات وهدايا وشئتاني، اخذوني لحما كندوزا ورموني عظما تيواني، وبقيت كحالك موكوس مكسور جناح اهياني، فنصيحة اخ رددها تنفعك في بعض الاحيان، المزة وان هجرت شابا تنقلب لانثى الثعبان او النعمة. مجروح يشكو لمجروح وخبور اخذوه اثنان انا وانت، ويا ريته خبور عادي يا اخويا ولا اجدع شنيور الماني، جيت لك اشكي لك كان املي تشاركني خبوري واحزاني، ولقيتك من كبر خبورك محتاجني ومحتاج لحناني. يا ابو وائل فكك من ساميه، دي اخرها تحب في حلواني، يا ما قلت بتلعب بمشاعرك وتقول لي يا من لا عشقاني، يا ما قلت انساها وشوف نفسك وتقول لي بتجري في شرياني. معلش يا ريت بقى نتعلم وما تقولش هحب انا من تاني، خليك كده سنجل وحياتي، عيش ندل وموت يا ابني اناني. من بين كلامك وكلامي استنتج منهن معاني، فسامية لم تخلص ابدا ولا عيشة ولا حتى اماني، نسوان قد دخلوا حياتنا نفضونا ولا تشق قرشاني. حصل. ولبسنا منهن خبورا موزونا دخل باتقاني، لم نخفو لحظة عن لبس، لم نخفو لحظة عن لبس، فلبسنا خبورا واثناني. فالمزة بتاعتي كرفتلي وقالت لي معلش انساني، مع اني وجبت معاها ولا عمري قصرت يا ماني، وعشانها غيرت قميصا بل يمكن عدة قمصاني، وكذلك بنوتي الحلوة مثلاً، علشانها عشقت الشطاني وجلست كثيرا في الشمس كي اصبح باللون الثاني، والان تجمعنا سويا انا وانت في الفيديو المجاني، واراك بتشكيل همومك وشكيلك همي، اتراني اراك، جاتنا 60 ليله كلنا. اه والله جاتنا 60 ليله كلنا، نزلنا هنا.